انتوا عارفين لما اتكلمنا مع بعض عن ابراهام لما رب اتكلم معاه، عارفين فاكرين قال له ايه؟ قال له ايه؟ قال له انا عايز اقول لك يا ابراهام ان نسلك راح يستعبد، وايه كمان؟ والعدو اللي استعبده انا هعمل ايه؟ هدينه. طب وبعدين انتوا ركزوا معايا، اللي عارفين فرعون استعبد الشعب، اللي استعبدك الرب هيدينه باسم الرب يسوع. الحاجه الثانيه قال له هيخرجوا بفضه او بممتلكات يعني. ففي مزمور 105 ننزل اخرجهم بفضه وبذهب. يقول الكتاب يعني ايه؟ يعني انت مش هتخرج من كلمه اخرجهم انا بستقبلها النهارده باعلان باسم الرب يسوع، باعلان النهارده رب يخرجك باسم الرب يسوع. بص على اللي جنبك كده وقول رب يخرجك النهارده باسم الرب يسوع. مش هيخرجك مهزوم، مش هيخرجك مهزوم، مش هيخرجك وانت خسران، لا ده هيخرجك بفضه وبذهب. خدوا بالكم معايا باسم الرب يسوع. لو انت بتعدي في وقت ضيق، الوقت اللي فات، الوقت اللي جاي راح تخرج من الضيق بفضه وبذهب باسم الرب يسوع. وقت الالم اللي انت عديت فيه باسم الرب يسوع، الرب النهارده راح يعوضك عن الالم ده. المسلوب اللي اتسلب منك الرب يرده اضعاف على حياتك باسم يسوع. الكلمه الثانيه يقول ايه؟ ولم يكن في اسباطهم عاسر. عارفين يعني الايه دي يعني ايه ولا لا؟ هم كانوا كم واحد هم طالعين من ارض مصر؟ حد يرد عليا؟ مين فيكم شاطر يقول؟ في حدود 2,400,000 واحد، لانه كانوا 600,000 راجل. تخيلوا معايا 2,400,000 ما فيش واحد فيهم كبير في السن مش قادر يمشي. يقول لك ولم يكن في اسباطهم عاثر، ما فيش واحد مش قادر يمشي، ما فيش واحد. في خدوا قوة شفاء، اللي تعبان ونايم في السرير اخد قوة شفاء. بس بص ركزوا معايا كده، هو هتخرج وانت بفضة وبذهب، هتخرج وتاخد شفاء باسم الرب يسوع، هتخرج وانت قوي باسم الرب يسوع. لو تعبت وظروف تعبتك والخصام والنزاع تعبك الوقت اللي فات، الوقت اللي جاي تخرج وانت قوي باسم الرب يسوع المسيح. الآية اللي بعديها فرحت مصر بخروجهم لأن، قولوا معايا كده، رعبهم سقط عليهم. أنا مش عارف هو مين اللي بيرعب مين. تعرفوا هم بعد يعني هم كانوا مرعوبين من أرض من ملك فرعون. أنا عايز أقول لك فرعون نفسه والجيش بتاعه هيكون مرعوب منك باسم الرب يسوع. الكلمة اللي بعديها مين يقراها؟ قروها معايا كده. فأخرج شعبه بإيه؟ بابتهاج. كمل معايا كده. ومختاريه بترنم. لما تيجي نفكر كده في الحاجات اللي احنا قلناهم، أول حاجة هتخرج بإيه؟ مش خسران، بفضة وبذهب. الحاجة الثانية راح هتخرج إزاي؟ وانت قوي، مفيش عاسر في حياتك، مفيش تعب ولا مرض في حياتك. الحاجة الثالثة هتخرج ورعبك على العدو باسم الرب يسوع. الحاجة الرابعة راح هتخرج وانت فرحان. لو حط ايدك على خدك النهارده الرب هيفرحك، ودي مش وعظة، بس امسك فيه، امسك فيه، امسك فيه وهيفرح قلبك، امسك فيه وهيديه نصرة على حياتك. اخر كلمة العدد اللي بعديه بقى يقول ايه؟ واعطاهم. انا دي حطيت عندي تحت خط ايه ارادوا الامم. هو بيتكلم على ايه؟ وهم خارجين من ارض مصر؟ لا، الاراضي اللي امتلكوها، ارض الموعد اخذوها. يقول كده وتعب الشعوب ورثوه. انا بستقبل ورث من السماء على حياتي في اسم الرب يسوع. امين. خلينا كلنا نصلي.